السلام عليكم، معكم اسلام، مرحبا بكم. اليوم حبيت ندير petite vidéo على calage de courroie distribution تاع Atos، i10، Picanto، c'est presque le même، c'est le même principe. Calage تاع vilebrequin ساهل، هاي ليك تبان flèche هنايا، كاينه une flèche، un point، يجو قبالة متقابلين، طلب راكم كيف كيف. هايليك كاين un point، un trait، la flèche. Montage تاع la courroie distribution، كاع الكرارس تلقى فيهم soit une flèche soit الكتيبة، الكتيبة تجي en face، sinon la flèche على حساب الساعة، على حساب la rotation تاع الموتور. المونتاج كيف كيف، كي تمونطي دايما تبدا من هاد الجهة، ما تبداش من جهة ال tendeur، تبدا من الجهة لهنايا مونطيها، لازم تلقاها شوية مطوندية. هكذا كي تكون مطوندية تدخل لك facilement. Bon centrage، tendage هدايا ما فيهاش repère و clé و غير تورنوفيس، حاجة خفيفة، un petit tendage وزير. Voilà كي تكمل minimum دور deux tours باش تكون sûr من ال calage تاعك، ولا لقيت un blocage ما حبش يدور لك الموتور، غير حبس عاود contrôler ال calage تاعك. Voilà، السلام عليكم.